Hello، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبخير على خير. انا الحمد لله. اليوم جيتكم ب vlog ولا روتين تاع نهار العيد الاضحى ونهار التسويق. تسويق هذه يعني يوم في القبائل، يعني هو يوم عرفة، بصح احنا في القبائل نقولوه تسويق. يعني الاولياء يدوا ولادهم يقلشوهم يلعبوهم، وبقية التفاصيل تلقاوها في حسابي على الانستغرام. كما راكم تشوفوا نضت بطاقة وحيوية، رحت وجدت روحي، درت skin care تاعي ودرت شوية ميك اب خفيف، ومن بعدها رحت بدلت قشي. هذا هو القش تاعي تاع العيد. قولوا لي كيف خرج معاكم، عجبكم ولا لا؟ déjà ماما دارت لنا الحنة تاع اليوم تاع نهار تسويق. وبالنسبة للحرقوس درتها لي ماما في اخر لحظة، قبل ما نلبس قشي. وهنايا رحت قلت لكم نوريكم في الاجواء. هنايا كان طقس مشمس شباب، وكما راكم تشوفوا هنايا الاولياء راهم بداو يروحوا للتسويق مع اولادهم. كما راكم تشوفوا كامل لابسين قشهم تاع العيد ولا قشهم نقي. ومن بعد جدتي هنايا ربي يحفظها ليا ويحفظ لكم كامل جدودكم، بدات تصب لي في القهوة تاعي. درت له السكر كما على بالكم، كيما نتوما سكر ولا لا. وبديت ناكل في الكاطو اللي دارو خالاتي، صراحة بنين بزاف بزاف بزاف، كيما نقولوا سولي يسلم ايديهم. وجات الفقرة المنتظرة، فقرة العيديات. عطاولي كامل العيديات، فرحت بزاف بزاف، خبيتهم وانطلقنا انا وصحاباتي. كنا رايحين، كنا واحد هكا في 6 ولا، لحقنا الفماك. يونس ومروه بداو يشروا في الالعاب. حنا فوتنا كامل على السوق هذيك باش نشوفوا كانوا واش يبيعوا. كيما هنا عجبوني واحد les accessoires بزاف بزاف، شريتهم وهذو هما. لحقت للدار وريته لكم. حقيقة هذو يعني قالوا لي بلي ما يخسروش، يقعدوا كيما راهم. وهنايا مروه ويونس بداو يوروا في الالعاب تاعهم اللي شراوهم. حاسه صراحة اليوم شبعوا الالعاب، شراو كاع واش كان في قلبهم من الالعاب، بردوا رواحهم. من بعدها فما لقينا الخيل ولا العود، يونس ركب هو الاول، من بعد ركبت صاحبتي، ركبت انايا. صراحة والله العظيم ما خفت، كنت حابة ندور 100 دورة، عجبني الحال والله العظيم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وكان برك ركبتوا معايا هنايا ودي نديكم معايا في رحلة كما ابن سينا. كما شفتوا، كما راكم تشوفوا طلعت فوق الخيل هذا، كنت فرحانة بزاف بزاف. انا كنت نقول لكم bye bye. من بعدها هنايا كنا ثاني كنا ندورو ثاني على السوق كاش ما نشرو ثانيك. خرجنا ما لقينا والو، خرجنا. هنا لقيت العلم الوطنية، كنت نوريها لكم. وعلم بلادي الوطني الجزائري، نحب بزاف بزاف بلادي. رحنا عند باه نتغداو، خاطرش كانت في وقت الغداء، كانت 12 هكاك، 1:12 وقت الغداء. هنايا كنا مع صحاباتي، فقررت واحدة من صحاباتي انها تروح، خاطرش كانوا رايحين لدار جداتهم. شافت الساعة راحت، انا وصحاباتي 3، يعني كنا في 3، هما صحاباتي 2 وانا الثالثة. دخلنا عند هذاك ال restaurant، لقيناه معمر فيه ناس بزاف بزاف. دخلنا لقدام يعني باه نشوفوا الى كاش ما كاين طابله يعني فيها كراسة ولا بلاصة خاوية نقعدوا فيها. كانت la chaîne بزاف كما راكم تشوفوا، باه نفوتوا حتى بعد عناء طويل. طلعنا لقدام لقينا بلي ما كاش، عاودنا رجعنا، بعد عاودنا دخلنا restaurant الزواج لقيناه مليح ولقينا بلاصة وكوموندينا تاكوس. وهنا كنا قاعدين نقصروا انا وصحاباتي، ضحكنا يعني قعدنا لعبنا درنا كل شيء. وهنايا جات la commande تاعنا، يعني كوموندينا كيف كيف. تغدينا، الحمد لله. وهنايا درنا des selfies معاهم يعني على ذكرى. فوتنا عند هذا ال cosmétique باه نشوفوا كاش ما صوالح، خاطرش انا كان خاصني déjà مرطب شريتو. لحقت للدار، بدلت قشي، c'est bon، غسلت، لقيت جداتي توجد في المقروط وماما راهي تعسل فيه، يعني يتعاونوا مع بعضهم. déjà امبارح خالاتي تهناو وكملوا ال gâteau، ça y est، مازال غير جداتي وماما. كنا فرحانين مليح مليح، surtout مروة ويونس كانوا خايفين شوية باك منه، كان خايف ينطحهم، كانوا يقولوا يا ماما انا خايف باك ينطحني. والكبش تاعنا دار حالة هذاك النهار، ما خليناش كاع نرقدو وما خليناش كاع الجيران يرقدوا. علاه غدوة من ذاك ثاني قالوا لي صحاباتي الكبش تاعكم هذاك. من بعد جانا الكبش، ما نقدرش نوصف لكم هذيك الفرحة هذيك تاع مروة ويونس وانايا وولد خالتي راهي واو، ربي يدومها ان شاء الله. من بعد لقيت مروة وبابا بداو يلعبوا بالكارطة، الله الله. من بعد عيطت لهم باه نتعشى، ودنا الحميص وشوية les frites وشلاضة اكيد مع الفاكهة. جبنا الدلاع خاطرش نحبوه بزاف بزاف، surtout مروة. وجات الفقرة اللي لازم جداتنا دير لنا الحنة، خاطرش صح تقولوا لي كيفاه صباح درتوها ودوكا ثاني كديروها. هذيك تاع العيد تاع السوق في العشاء تاع العيد، لازم دايما شخص كبير او الجدة الكبيرة، انا عندي جداتي، ديرنا الحنة خاطرش فيها البركة وفيها الحاجة المليحة. دارت لنا ودرنا للكبش هذاك ثاني كفال. من بعد رحنا في سبات عميق، وهكا كمل part 1 من فيديو اجواء عيد الاضحى المبارك. ان شاء الله يكون عجبكم، وتعليقاتكم يهموني بزاف بزاف، وما تنسوش انكم ديروا like والاشتراك والتعليق وتبارطاجيوني مع اصدقائكم، واستنوني في ال part 2 من فيديو اجواء عيد الاضحى. وعيدكم مبارك، bye. وماذا بكم ما تنسونيش بال like والاشتراك، وتعليقاتكم يهموني. اي اسئلة، اي تفسير، اي حاجة شفتوها قولوها لي في commentaire. من بعد كملنا نهارنا بال manège، رحنا لل manège دينا مروه ويونس باه يستمتعوا، يلعبوا كامل كيما راكم تشوفوا. شبعوا داروا رايهم. انا كبيرة يعني ما دخلتش هذوك الالعاب غير تاع صغار. وهكا كمل الفيديو تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنساوش انكم تدعموني وتبارطاجيو الفيديو، ونقول لكم صحة عيدكم و bye à la prochaine.